5 حيوانات أمرنا النبي بقتلها. لكن أولاً، إذا رأيت اسم أشرف الخلق صل عليه في التعليقات، وضع لايك للفيديو واشتراك في القناة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: 5 فواسق يقتلن في الحل والحرم: الحية، والغراب الأبقع، والفأرة، والكلب العقور، والحدأ. هذه الحيوانات من الفواسق التي يجوز قتلها في أي مكان، سواء في الحرم أو خارجه، لما فيها من أذى وضرر.